اهلا بيكم معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنكمل هنا اسئله الاملي. في سؤال بيقول to measure obesity best indicator is هو دي من القواعد العامه في الطب اللي كان زمان بيعتمدوا على البودي ويت، وبعد كده الامور اتطورت. النهارده اهم حاجه في القياس الاوبيستي اللي هو calculate the body mass index. فهي دي الاجابه السليمه، calculate the body mass index. وهو الحقيقه البودي ماس اندكس بيبقى عباره عن الاتي: الويت ان كيلوجرام على الهايت بير متر وتربيعه يعني اس 2 او مربع. فهو ده ازاي بيبقى كالكوليتد البودي ماس اندكس، وبنعتمد بقى عليه. بنشوف هل ده اندر ويت لو اقل من 18، هل ده نورمال او اوفر ويت ولا اوبيز ولا اكستريملي اوبيز. فكل دي فاريانس ممكن نلاقيها من البودي ماس اندكس، لكن هو ادق حاجه بالنسبه للسؤال. هو فعلا ادق حاجه في الاوبيستي النهارده هو البودي ماس اندكس. عندي هنا عيان a patient has very severe sudden headache. جاله فجأة severe sudden headache ونوزيا وvomiting و inability to look at bright light، يعني فوتوفوبيا جامدة جدا. sudden headache. This was followed by confusion and neck rigidity and convulsions. He described the headache as the worst headache in his life. الحقيقة في قاعدة ذهبية في الهيدك، اللي هو الهيدك اللي بيبقى describe بالعيان انه the worst headache in his life، شيء لا يمكن تصوره. بيبقى في الأغلب احتمال كبير حالة subarachnoid hemorrhage. لما بيبقى في subarachnoid hemorrhage الحقيقة بيزيد الانتراكرينيال تنشن، يعمل نوزيا وفوميتنج، وفي نفس الوقت ممكن يأثر على البرين فانكشن، يعمل confusion من البريشر العالي، ويعمل something called meningism irritation في المننجيز، فتعمل neck rigidity، مش نتيجة meningitis، لا نتيجة البلاد نفسه عامل irritation وميدياتورز طالعة عاملة irritation في المننجيز، بتعمل neck rigidity. فأنا عندي هنا الحالة دي اللي described إنها headache the worst headache in his life دي في الأغلب subarachnoid hemorrhage، واللي هو بيبقى موجود بالشكل التالي ده subarachnoid hemorrhage، وهنلاقيه هنا هوت في السي تي سكان بيبان اهو. هو ده اللي بيبقى في السباراكنويد سبيس، هنا هو السباراكنويد هيموريج، فممكن نلاقيه في السي تي سكان واضح. وبقولها تاني: when a patient complains of sudden headache and describes it as the worst headache in his life, you must suspect subarachnoid hemorrhage. A 49-year-old woman develops a tonic-clonic seizure while on a surgical ward one day after عملية thyroidectomy. What is your diagnosis؟ طبعا مشهور من أشهر أسباب الهايبوباراثايروديزم، نقص الباراثرمون، إن أنا وأثناء عملية الثايرويد تتشال الباراثايرويد جلاند كأس ميستيك، وتحصل بعدها سيفير هايبوكالسيميا، نقص في الباراثرمون ونقص الكالسيوم يعمل تيتاني. فهو هنا الخيار ما بين دول حاطط مجموعه حاجات: نقص صوديوم، هايبومغنيسيميا. الحقيقه هايبوكالسيميا هي الموست لايكلي هنا بعد عمليه ثايرودكتومي، احتمال اتشالت الباراثايرويد جلاندز والعيان دخل في اكيوت هايبوثايروديزم، نقص حاد في الكالسيوم. وطبعا الفوسفات ممكن يبقى عالي، دايما اوبوزيت بعض، ولكن هنا او يعني في الحاله دي يعني بيبقى اوبوزيت بعض. الهايبوكالسيميا هي غالبا السبب بعد هايبوباراثايروديزم، بعد المعذره الريموفر اوف باراثايرويد جلاند، معذره. فادي البوست ثايرويدكتومي، ادي الاربعه باراثايرويد جلاندز اهو بتتشال، يحصل الباراثرمون يقل الكالسيوم جدا بعدها. طب هنا عندي حالة لطيفة جدا. 78-year-old woman presents ب 12-hour history of unilateral acutely painful pale cold lower leg. يعني فجأة جالها acutely painful pale و cold lower leg. On examination no popliteal or foot pulses are palpable. مش قادرة تحس البلس أو مش قادرة تحس البلس. She is unable to move the foot or toes. يعني جالها يعني complete، واضح ان في حاجه حصلت فجاه، وغالبا امبولس
عامله انا مش قادر احس البلس، فغالبا مسدود بامبولس او كده، ومش حاسه ومش قادره تموف ايت وكولد وبيل. ده typical embolism. she has no history of limb ischemia. مش مثلا واحد اثيروسكليروزس مثلا وكذا وبعدين ايه developed ischemia gradually. لا، دي حاجه تانية. an ECG shows atrial fibrillation. دي you diagnose an acute ischemic limb. What is the most appropriate management؟ معروف طبعا في الاي اف، وده بيحصل كتير في الاولد ايج. ممكن له اسباب كثيره الاي اف، من mitral stenosis complication او لون اي اف اللي هو لوحده بدون سبب، severe hypertensive heart failure يحصل معاه اي اف، thyrotoxicosis تعمل اي اف. ولكن في الاولد ايج لوحده ده ممكن يحصل atrial fibrillation لوحده. في اللحظه دي مفيش كونتراكشن وفايبريليشن، البلاد بيكواجوليت جواه ويحصل حاجه اسمها بول فالف ثرومبس، تبعت امبلس تسد ارتري. في اللحظه دي لو تسد الارتري يبقى افضل حاجه الحقيقه للتحرك هنا. طالما في سد انا مش هستنى يحصل جانجرين، هدخل واعمل امبولكتومي، او الدكتور الفاسكولار سيرجن يدخل يعمل امبولكتومي ويشيل الامبلس اللي سد البوبليتيال ارتري ده او الارتيريال سيستم عامه. السؤال ده برضو تعالوا نشوفه كده، ده مهم. 55-year-old male with history of diabetes hypertension presents to the emergency department with chest pain that occurs with exertion and is relieved with rest and nitrates. دي typical حالة angina pectoris، عيان عنده history of diabetes hypertension، بدأ يجيله chest pain بيزيد بالاكتيفيتي اللي باي ريست والنيتروجليسرين. typical يعني ايه angina pectoris العادية. however المرة دي بقى ايه chest pain بقى progressing، يعني ايه ما اختفاش، بقى progressing في الانتنسيتي and frequency over the last months. بدأ ايه يزيد في المدة، يبقى أعنف ويزيد في الانتنسيتي والتايم بتاعه والفريكونسي معدلاته في اللاست مانثs. What is the most likely diagnosis؟ هو حاطط stable angina و unstable ومجموعة الانفاركشن ST elevated و non ST elevated infarction و pericarditis. طبعا pericarditis ملهاش علاقة بهذا الأمر، يعني بعيدة جدا. اللي يخليه الشيست بين يبقى progressing ويزيد في الانتنسيتي ده نوع آخر من البين، بيبقى stitching pain، شكل تاني خالص، بيبقى constant مش حتى frequent كده. اللي هنا هوت العيان طالما الاتاك ما وصلتش لمرحله ان هي ان هي تبقى prolonged عن 1 hour، وفي نفس الوقت ممكن نلاقي التروبونينز عاليه بتاعه الكاردياك ماسلز، يبقى احنا مش في انفارشن، احنا لسه في حته الانجينا، لكن الالم البين بيزيد، بيبقى progressing في الانتنسيتي والفريكونسي. تسمى ايه هنا؟ شوفوا الستيبل انجينا دي سميت ستيبل عشان كل مجهود بمده معينه يطلع كام دور، يجي له البين يهدي، يقل البين، وهكذا، بقى معروفه ثابته كده. لكن حاجه متزايده وما مش عارف هتتجه لايه، هل هتتجه لانفاركشن ولا هتتحسن ولا ايه بالظبط. ففي الحاله دي بنسميها مرحله الانستيبل انجينا. هي كلمه انستيبل انجينا جت في 3 حاجات. لما انجينا تكون نيو خالص، اول مره تحصل له في حياته، ما انا مش عارف بقى سكتها دي رايحه على في، اول حاله جايه له دلوقتي فانا مش عارف، فتسمى unstable until proven otherwise. ما هي اول مره، ما هي مش هتتكرر لو تكررت كل شويه بنفس الطريقه بقت stable انجينا، لكن اول مره خالص انا ما اعرفش فسميت unstable، يعني ممكن تقلب باي حاجه باختصار يعني. او انجينا اتريست دي ممكن تبقى انفارشن، ممكن تبقى كوروناري سبازم، فهي برضو ما اقدرش اقول الانجينا اللي جات له وهو اتريست دي ستيبل انجينا، بتسمى انستيبل لانها ممكن تكون دي انفاركشن، فالاحتمالات كلها خايبه. او بروجريسيف انجينا بتزيد، فبتزيد دي معناها ايه؟ ما هياش حاجه ستيبل اقدر ايه اقول بعد كام دور بيجي له البين، لا لا لا، ده او بعد مطلع معين في ناحيه بيته، لا ده حاجه بروجريسنج، الله اعلم هتروح على فين، ممكن تقلب بانفاركشن بعد شويه، ممكن كذا. كل دي بتسمى unstable angina اللي هي newly discovered، اول مره في حياته، دي بتسمى unstable، انا مش عارف السكه رايحه على فين. او جات له اتريست برضه، دي ممكن تبقى يا سبازم وفك يا انفاركت، unstable. progressive in nature ممكن تقلب بانفاركشن، ممكن تتحسن الى اخر، ما مش عارف هتتجه لسه على فين. كل دي بتسمى unstable angina. والى اللقاء مع الاسئله الاخرى باذن الله.